تخيلوا اخوان تكونوا داخل البحر، الله يحفظ، يعوم الانسان. الله يحفظ خوتنا اللي كيصيدوا الحوت، خوتنا البحارة اللي كاينين في البحر، ربي يحفظهم ويدخلهم سالمين البحر ويخرجهم عاوتاني سالمين غانمين للاهل ديالهم والاحباب ديالهم والاولاد ديالهم والزوجات ديالهم ان شاء الله والوالدين ديالهم. البحر دواد لو. تخيل غير الموجه خوتي كتخلع. بصحة ان شاء الله، الحمد لله. اولا السلام عليكم اخوتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والهنا وطول الاعمار ان شاء الله. يبلغنا رمضان لا فاقد لا مفقود ان شاء الله يا ربي. تحية لكم كبيرة. المهم هذا الفيديو هذا جيت نقول لكم رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة وهنا وطول الاعمار ان شاء الله يا ربي. يخليكم الوالدين، الازواج ديالكم، الاولاد ديالكم ان شاء الله. دوزوا رمضان بخير وعلى خير. شوف الاخوان، رمضان انسان يصوم ويدير الحاجة مزيانه، ماشي رمضان ماشي زعما عيد الماكلة، بالعكس رمضان شهر مغفرة الذنوب، والانسان يطلب الله السماحة. اي حاجة درتو في الدنيا الانسان الا غلط، هذا الشهر المبارك ربي يغفر لاي واحد، لا بنت ولا ولد ولا امراة ولا ام ولا اب، كل شيء غيسهل علينا ويسهل عليكم، ويلاقينا معكم ان شاء الله في الجنة الفردوس، ويسهل على جميع اخوتنا يا خارج المغرب يا داخل المغرب فين ما كانوا. الله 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 الله، كلشي راسك كنت غنتفزك. تبارك الله البحر اخوتي كيخلع، والله البحر كيخلع.